السلام عليكم. اليوم نقدم لكم les pâtes بصلصة البشاميل. عندنا هنا نص كيلو ديال بيبي، عندنا هنا الثومه، عندنا هنا الطحين، الخبز محكوك، جوج بيضات، تحميره، قبيصه الملحة، الابزار، هريسه على حسب الذوق، فرماج محكوك، شوية الزيت. عندكم البلدية ديروها، عندكم العادية ديروها. عندنا هاد الابزار غديروا شوية هنا في الطحين، والملحه هذه التحميره غديروها حتى هي في الطحين، والملحه على حسب الذوق. هذا غتخليوه فاش غتديروا الدجاج ديالكم. هذا بيبي. الهريسه غديروها هنا. اللي كيبغي الحار يدير قياس اللي بغا على حسب الذوق. نتوما كديروها في الطحين وكديروها باش تشرملوا البيبي ديالكم. عندكم الزيت البلدية ديروها، عندكم الزيت العادية ديروا القياس. صافي تخلطوا هاد العناصر. راه ما نقول لكمش كي تيجي ملي كديروه في الفران، تفاداو الزيت وديروه في الفران من الاحسن، كيجي مقرمل. ما نوريكم في الاخر الطريقة كيفاش، حيت علاش ما كثرتش الملحة، لان الهريسه كتكون مالحة. هانتوما كتقطعوا شوية غليظ يتشرمل بحال هكايا. يتشرمل كامل وخليوه شوية في الثلاجة يشرب ديك التشرموله. هذا نوريكم الشكل النهائي. نص كيلو الدجاج، نص كيلو بيبي، اللي بغيتو على حساب الافراد. ما فيه الخير والبركة. هي les pâtes ديالنا كتسلق، ديروا الماء تسلق ونصفيوها ونوريكم الطريقة ان شاء الله. الثومه اللي قلت لكم مع ديك التحميره وشوية البزار، قبيصات الملحة تخلطوها، حيت ديك الثومه كتعطي واحد le goût زوين. صافي ديك الساعة ملي كنشدو بيبي ديالنا ها هو تشرمل، ها هو تشرمل، يشرب تشرموله. صافي كنبداو نديرو في البيبي. بيبي كنديروه في الطحين. جوج بيضات اللي وريتكم ها هما كيتخلطوا. حيت علاش درنا الملحة هنا، بلا ما ديروا الملحة في هذا. هانتوما بعد ما شربت لينا التشرموله ديالنا كديروا في الطحين بحال هكا. نفضوها من الطحين، ديروها في البيض. وتسقطر من البيض باش ما تفزكش لكم داك الخبز. الا عندكم الخبز مقرمل حكوه، ما عندكمش راه كيتباع. شوفوا نتوما على حساب اليد اللي عندكم ناشفة ديروا بها هكا، ديروش باليد اللي درتو بها البيض، تتحركوه هكا في الخبز. صافي، وماشي تقليوه، قلي كيشرب شوية الزيت هكا، وديروه في الطاوه ديالكم. عاوتاني نجيو. بعد ما ندخلوهم الفران، خرجوا من الفران، نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. عندنا هنا معلقه الزبدة كبيره، ثومه، شوية الابزار، قبيصه الملحة وشوية الزيت. الزيت تقدروا ديروا معلقه صغيرة ولا جوج معالق. صافي، كيتحرك هذا الشيء، كتخويو الكريمة ديالكم، صلصه البيشاميل، تحركوا معها الثومه وتخليو هذا. الا جاتكم ثقيلة، هذاك الماء اللي سلقتو فيه les pâtes كتزيدو على الشكل. صافي، تبقاو تحركوا حتى الثومه ديالكم تندمج مع المقادير. ديروا عليها فرماج، قياس ديال الفرماج، فرماج محكوك. Les pâtes ديالنا ها هي بعد ما تسلقات. تديروا les pâtes اللي بغيتو، ماشي ضروري هاد les pâtes هادي. صافي، بقاو تخلطوها بحال هكا، شرب ديك صلصه البيشاميل، ومن بعد نوريكم طريقه التقديم. هي بعد ما خرجت من الفران بحال هكا خصو يتحمر. ها طريفه هكايا. تجيو كديروا ليها الفرماج من الفوق هكا. هو الشكل النهائي، تقدموه بالصحة والراحة.